فهذه هي اسماء وهذا هو الزوج تاعها، بنت بلادنا. هي عروسه عندهم هنايا، هي عروسه، هذاك الزوج ديالها. فننصحكم انكم تتابعوها، تابعوا يوميات اسماء. نقول لهم يتابعوا يومياتك، تصوري لهم كل يوم، حاجة. كل يوم. كل حاجة. انا متاكدة راح يكونوا كل يوم يتبعوا، يستناوني كل يوم. على جالك راح وأنا يفتحوا تاني سناب، على جالي ما حبوش انا يفتحوا سناب. تاني على جالها تفتحوا على نستناو بالي. parce que نحب اللمة الجزائريه. لما الجزائر نحب التعليق تاعهم كي يعلقوا. كي بداو يتعلقوا التعليقات وحدهم، تاوعنا في بنت التعليقات. بلادنا، وحدهم. تعرفي. تاوعنا في او ما شاء الله، شوفوا الحركه، شوفوا الحركه، ما شاء الله. شكرا شكرا. انتم وحدكم في التعليقات، احنا الله غالب هكا. الله يحفظكم. عسل عسل على قلوبنا تعليقاتهم. Oui، عسل على قلوبنا. donc هاوليك عندكم سناب ديالها، للاسف ما عندهاش انستغرام. افتحوا سنابات واروحوا نقصروا في السناب. هذه هي حبيبتي.